السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحميكم يسعدكم يحمينا كلنا أجمعين. اليوم احنا شبنا نساوي؟ فلقينا راس زهرة عنا، راس قرنبيط، فالأولاد بيحبوا الأكلات الهندية، فحنساوي أكلة هندية هي اسمها كاليفلاور مسالا. يعني شو هي؟ يعني زهرة على الطريقة الهندية بالكاري. شغلتها بسيطة ما بدها شيء. على بركة الله بنبدأ بالمقادير. هي مثل ما قلت لكم راس زهرة ساويناها صغار. هاي عندكم شي 5 بطاطات قسمناهم شي سنتيين. عندكم بصلتين كبار فرمناهم ناعم. عندنا علبة كبيرة بندورة مفرومة، يعني شقف صغيرة بدنا اياها. بدكم تازة بتصير تازة، كمان بدكم تفرموها شقف صغيرة. بدكم علبة حمص جاهز بيكون مطبوخ هذا الحمص. بدكم بازاليا خضراء مفرزة بدنا شوي، شي حوالي الكاسة. معلقة كبيرة رب البندورة، معلقتين كبار المعجون تبع الثوم والزنجبيل، عندنا معلقة ونص صغار كاري، معلقتين صغار جرام مسلة، وملح وفلفل على حسب الرغبة. شايفين شلون؟ فهلا شو بنبدأ؟ نبدأ عندنا طنجرة هون فيها 4 معالق زيت نباتي منيح، سمنة بدكم بصير كمان، زيت زيتون بصير، كله بصير. بنشعله على العالي بس ليحمى. بنحط له البصلات وبنحط معهم البطاطات، بنخليهم على نار فوق الوسط بشوي لشي 10 دقايق، وبنحركهم كل شوي شوي. في الوقت هذا نفتح علبة بندورة اسمها دايس توميتو، اسمها بالانجليزي، يعني مقسمة شقف صغيرة. شايفين؟ فهلا شو بساوي؟ جيب طاحونة تبع كهرباء وبطحنها بجوات العلبة. شوفوا على ايديكم. مش الحال بالقيمة. هلا بنحط معلقة كبيرة رب البندورة، معلقتين كبار معجون زنجبيل وثوم، نخليهم على النار شي دقيقة دقيقتين. معلقة كاري، معلقتين جرام مسلة، نخليهم لحالهم شي دقيقة على النار شوي لحتى يسودوا شوية. هلا نخلطهم كلهم مع بعضهم. ونضيف الزهرة، نقلبها معهم حتى تاخذ من كل البهارات. وبدنا كاسة ونص مي مشان ما انسى ذكروني. شي دقيقة زمان على نار وسط. بعدين بتضيف البندورة والحمص، نحرك. بعبي هاي العلبة بعبيها كاسة ونص مي وبضيفها. حرك وبغطي عليها ل 20 دقيقة. معلقة صغيرة ملح وفلفل أسود ومخلطها. الملح زيادة نقصان انتو، هذا انتو اللي بتحبوه. بتعجبكم هالأكلة إن شاء الله. لا نكشف عليها، نوطي عليها شوي، ونضيف ربع كاسة كريمة أو حليب جوز هند.
والبازاليا مفرزة ونحرك. هيك بتكون الأكلة خلصت. نخليها على النار شي دقيقة زمان ثانية، بعدين نطفي تحتها ونقدمها يا مع رز قدامها يا مع خبز نان. وألف صحة وعافية، إن شاء الله تعجبكم، جربوا بيتكم. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء، واللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.